السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيدة، والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ جميع الأمم اللي في الأرض من هذا الوباء. اليوم غنشوفوا الموضوع ديال الناس، ديال المغاربة اللي عندهم جنسية بلجيكية، باسبور أحمر، يعني بيناسيوناليتي، ناسيونال بلجيك وناسيونال ماروكان، وجاو في هاد الأزمة للمغرب، جاو يشوفوا والديهم، الله يسمحنا من الوالدين، يشوفوا عائلاتهم، وجاو كاين اللي جا على سيمانة، كاين اللي جا يشوف هو ومرتو، جا يشوفوا ولاد، يشوفوا والديهم من طرف الأب ولا من الأم ولا من طرف المرأة، وجاو وخلاو الدراري الصغار قالوا غنجيو على يومين وصدقوا حاصلين في المغرب. الحكومة البلجيكية راها كتواصل مع الحكومة المغربية عن طريق لامباساد بلجيك اللي في المغرب. هادشي اللي أكدو في السيت ديال دي زافير اترونجي. المينستر فيليب كيفون رابورت على بارسونال بيزنس أكدو راه كيطلب باش يساعد المغاربة والأصول اللي عندهم جنسية بلجيكية، وقالك هاد الحد هذا اللي داز مع الربعة راهم وصلوا ألف وخمسمية ضمون اللي باغا ترجع، وراهم كيدرسو شاك دوموند على حدة، وعلى مدايرين على دي كريتير اوبجيكتيف بريديفيني مع الحكومة المغربية، وراهم كينتهزوا الفرصة باش يشكروا الحكومة المغربية اللي وافقات باش على حساب لي ريغل اللي سمحات في واحد لا ريغل نو ديبلاسمون دي بيناسيونال، يعني حتى هما اللي عنده يعني مغربي واخا عنده جنسية بلجيكية وجا هنايا وحصل في هاد الأزمة، راني المغرب كيعتبروا الرعايا المغاربة حتى هما كيخافوا عليهم حتى هما ما يخرجوش. هادشي بوغ دير أهداف إنسانية اي سوسيال بريسيز اي بورتو كيسون سيزوني تمبورير اللي جاو هنا طون دو مساكن في بلجيكا، يعني الأسباب الإنسانية راه غتضرق هاد الأسباب الصحية اللي كاينين، مثلا اللي غيسك غاف ولا سونتي بالنسبة للناس اللي مرض، واللي كوفير اللي عنده واحد سيرتيفيكا ميديكال ماروكان ولا بلج على حال بجوجهم مقبولين، ولي ريزون سوسيال سورياز اللي هما سيباراسيون د لا فامي، مثلا لي بارون لي زونفون سيرتو ولا كانوا الدراري صغار بقاو بوحدهم ولا هادي دو في par les enfants ou les parents on veut chez d'autres membres جاو الولاد ولا جاو الوالدين يشوفوا واحد فرد آخر من العائلة وما قدروش يرجعوا لي ريسك، وكاين واحد الأسباب أخرى هما لي ريسك دو بير دومبلوا اللي غيقدر يفقد العمل ديالو، ولا اللي عنده شي شركة وغيدير فايت مع لابسونس ديال هاد الشي غادي طوال، مع قالك ديال ابسونس برولونجي لا ريسك دو بير دومبلوا عفوا، ولا فايت دونتربريز على إلا بقى في المغرب وبقى لابسونس برولونجي مطول لابسونس ديالو، وكي انسيستيو على سي ريزون دوفون جيستيفي دو كومونتير، مثلا اتيستاسيون ديال العمل، شهادة العمل، سيرتيفيكا هما كاتبين هنا اتيستاسيون دامبلويي، شهادة العمل، سيرتيفيكا ميديكال en fonction de la demande et en parfaite coordonnée avec les autres بالتعاون مع الحكومة المغربية. نجي طبلاو داروا واحد لا ليست pour les personnes qui pourront bénéficier de cette aide de retour en participant aux frais comme ça fait chaque fois دروك. داروا واحد لا ليست مع الحكومة المغربية الناس الأولين اللي غيعطيو يمشيو،
راه قلناهم بالنسبة لسيباراسيون فامي، بالنسبة للي مريض، بالنسبة للي خدام اللي عنده شهادة العمل، هادو كاملين. لجميع الأشخاص toutes les personnes toutes les personnes toutes les personnes que sera dans condition d'aide au retour pour rentrer. اللي كيستجيب لهاد الظروف غادي يرجع. وقال لك كاين كونتريرمون افيرماتيف مونسونج، قال لك كاين على كونترير على الشائعات اللي كيقول لك راه غوفرنمون راه ما كدير حتى شي ديفيرونس اونتر سي ناسيونو ما بين اللي عنده لي بلج ناسيوناليتي بلج وما بين لي بلج ماروكان لو بي ناسيونال، بجوجهم بحال بحال. Sur mon journée, ce dossier pousse obtenir prochainement pour la famille qui était inquiétée. Ce journée que ce dossier pour aboutir prochainement pour la famille qui était inquiétée pour un parent malade ou une situation sociale sérieuse. Pour les familles qui étaient inquiétées ملي كخلي ولادك مشغول مبرزط عليهم ولا باك مريض ولا مرتك مريضة عليه situation sociale sérieuse. Donc avec toutes les personnes qui bénéficient d'aide, au retour en Belgique depuis le Maroc devront respecter les règles من بعد ملي كتوصل تما 14 يوم ديال الكونفينمون. Afin de consulter les listes qui sont nécessaires une évacuation humanitaire, les personnes concernées pourront بالنسبة للناس اللي باقي ما فراسهمش راه هذا هو المايل فين غادي تصيفط، هو هذا. حتى ل 17 افريل من وراها غيبداو لي فون. رابا @diplom.fed.be غادي نكتبو لكم من تحت. Conscience se trouvant encore à l'étranger malgré le problème. Elles pouvons également consulter هنا قال لك راه يمكن لك تدخل للجروب فيسبوك اللي هذا هو هذا السيت هو هذا، اولا كيقول لك هنايا لو كان سونتر كريز دافير اترونجي اجويابل، هنا كتبان الرقم بليس 32 0 جوج 501 4000 من 8 الصباح حتى 38 في السيمانة، ومن العصر ل6 لي جو فيغيي. مثلا لاندي 13 غيكون عندنا لاندي دو باكات، البارح كان عندهم عيد لا مونسونج لو ميساج دو سونتر دو كريز لي لا باج ديبلوما باج ريستون اوفير دو 7 من ولا كتدخل ديبلوما باج هو هذا سيتياسيون ماروكان. يعني الناس اللي عندهم اللي مرضين غادي يديروا الاولين هما اللي غيمشيو، الناس اللي مرضين، الناس اللي عندهم شهاده يعني مرض كياخد تبع عنده شهاده طبيه، الناس سيتياسيون فاميليال اللي كيخلى وليداتو ولا جاو الولاد هنا وباغيين يمشيو خلى وليداتهم. كاين اللي جا هنا يشوف الراجل والمراه، كاين اللي جا يشوف باه، ولا كاين اللي جا يشوف أمة مرتو ولا نسيبتو ولا هادي، وجاو محصل وخلاو الدراري الصغار تما معولين على سيمانة وغنجيو، احنا صدقنا دابا تحبسنا. هادشي اللي كاين. نطلبو من الله الله يرفع علينا هاد البلاء يا ربي، والله يحفظ جميع المسلمين وجميع الأمم اللي في الأرض، لا نصارى ولا اليهود ولا كل شيء. بالنسبة للناس اللي ما فرنساهم راه هذا هو السيت فين غتصيفط قبل من 17 هو هذا. لو فول دو روتور سو فون كيلكو جور بلي طار، من وراها غيوليو لي فون.
باش كيدرسو الدوسي ديالكم. راه دابا وصلوا ل 1500 ضمن هما لحد مع الربعة وصلوا 1500 ضمن. طلبوا من الله الله يسخر الأمور. كنطلبوا منكم تشجعونا وديروا لايك وديروا ابوني. هادي لاشين ديالي عندي 17 ابوني باقي جديد. وديروا دعمونا بتشجيعات ديالكم بابوني وبلايك وفيو بارطاج. ونطلبوا من الله يسخر لكم ويسخر جميع المسلمين اجمعين. الله يوصلكم على خير وردوا البال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.